احكي بك. ايش قلت لي؟ انا نسكن في العمارة هذه معناتها، وبجنب ال parc هذا اللي فيه التلامذه، لكن الجحيم اللي نعيشوا فيه مع الكماين هذوما وصلنا باش اعتصمنا لهم ايامات المخلوع وخرجناهم، جات حتى السلطات وقتها وصدينا لهم وخرجناهم. بعد 14 جانفي جاوا قعدوا لهنا، قلنا احنا بصفة وقتية ربما حتى يلقاو لهم بلاصة. وقت تجي تحكي معاهم ترجع تسمع نفس الاسلوب اللي كنا نسمعوا فيه قبل، واحد يقول لك نعرف الوالي، والاخر يقول لك نعرف سلاح حبيب اللوز، والاخر يقول لك نعرف كذا. الصغيرات هنا اللي يرقدوا في الليل واللي العزايز واللي يعيشوا في جحيم. معناتها ما نجمناش معناتها نلقاو شنو الحلول باش نخرجوهم من وسط المدينة. وهذا مش غريب على مدينة صفاقس، راهو احنا عندنا 150 كيلومتر بحر وما نعوموش. صفاقس اللي كانوا يسوقوا فيها في البلاد العربي بالجفال وبالجريزي ولات الفيران ترتع فيها. ما هوش غريب باش تجي عباد لهنا ينتصبوا لهنا بدون حتى مبرر، تجي تكلمهم كل حد يستعرض عضلاته بالاكتاف اللي عنده، وبالتالي نحاول اذا كان فما سلطة، على خاطر انا في نظري ما عندناش سلطة تحكم في البلاد معناتها pour le moment. يشوفوا حل على الاقل، يحاولوا باش يرقعوا ويكفروا شوية من على ذنوبهم على الدولة هذه، انا شيء ما عملت انه يعملوا حاجة للمواطن، رغم اني نستبعد لانه المواطن ما عنده حتى قيمة لا في مستوى الحياة، انه من حقه باش يعيش من غير حس ومن غير واحد، او هذا هو شو نقول لك. وانا حبيت معناتها قلت باهي هما عندهم الاكتاف هذم، وانا سابقا بحكم اني رابطي ومن في حقوق الانسان صديقي كان قبل تو ما نتشرفش باش يكون صديقي malheureusement. قلت لهم عندي سي المرزوقي رئيس الدولة، قاموا يضحكوا علي، قال لي حتى يعمل صلاحيات باش يجي ياخذ قرار حتى في تخريج كاميونه. top، تعرف علاش قلت لك top انا؟ لانه في المدينة هذه وفي الوطن هذا فين فما كل حر يتكلم، لو يهبطوا الميليشيات اللي مجندينهم في les sites نتاعهم ويبداو يبومبارديو على الرجال، معناتها عباد يبداو يبومبارديو وتخلص فيهم النهضة، تخلص فيهم باموال معناتها فظيعة ونعرفوهم، لكن نقول لهم راني ارجل منكم، راني مناضل اكثر منكم، راهو تعرف شكون يعرفوا الرجال؟ الرجال اللي يعرفوهم هما امن الدولة الجزاره اللي كانوا قبل يضربوا في الرجال في البلاد هذه، والميليشيات نتاع التجمع هما اللي يعرفوا الرجال. اما هذوما عندهم عنوان تحت شعار من دخل بيت ابا سفيان فهو امن، من دخل حمام النهضة فهو امن، والجماعة نتاعهم نعاود نقول لهم top، allez bombarder.